سلام اللي انضموا لينا جدد، مرحبا بكم، نقول لكم نورتونا. اي استفسار راني هنا البنات، اي تساؤلات راني هنا نجاوبكم. قلت لكم يا البنات قبيل باللي تقدروا ديروا كارطون رمضان غير بالصرف، صافي مش محتمه عليكم تهزوا مبلغ مالي كبير هكا، و surtout الناس اللي مزيره لي la paie تاعهم قليله، ما تروحوش سما تنحيو هذاك المبلغ مالي وانتم سما محتاجينه. تقدروا البنات غير بال2000 3000، كي تلموا مثلا مبلغ تاع 10000 تجيبوا شكاره سكر، زيدوا تكملوا تلموا مثلا وصلتوا ل 25 ل 25000 تجيبوا باكي قهوة. هكا البنات بالصرف برك، بالصرف هكا ما تحسوش. تجيبوا كرتونة كيما تاع المحلات هذوك اللي يجيبوا السلعة ويحطوا الكراطن برا البنات، هكا انا ندير ما نكذبش على خواتاتي. جيبوا كرتونة من برا وحطوها،